نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حیدری، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، بلند الصلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اب آپ کے سامنے حدیث کی صافی تلاوت فرمائیں گے قاری ظہیر صاحب۔ میں ان سے ملتمس ہوں کہ وہ حدیث کی صافی تلاوت فرمائیں۔ بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرج آل محمد۔ ماشاءاللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما۔ صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اللہم کل ولی کال حجت بن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی حادثات وفی کل ساعة ولیان وحافظان وقائدان وناصران ودلیلان وعینان حتی تسکنوا ارضک طوعا وتمتعه فیہا طویلا۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنہار یا محول الاحوال والاحوال حول حولنا
حولا حولنا إلى أحسن الحال كل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل من لدنك سلطانا نصيرا اللهم صل على محمد وآل محمد. مجلس دی قبولیت دی خاطر بآواز بلند صلوات پڑھو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد. اپنے اپنے گناہ دی بخشش اور مغفرت دی خاطر وقت بھی بآواز بلند صلوات پڑھو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد. اپنے اپنے مرحومین دی بلندی درجات دی خاطر اور خصوصاً بانیان اشرد مرحومین دی بلندی درجات دی خاطر وقت بھی ایک محبت بھری صلوات پڑھو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد. 12ویں امام دی آمد و سلامتی دی خاطر وقت بھی محبت بھری صلوات پڑھو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام. حسینیت زندہ باد. جدیدیت مرحبا. وقت بھی تکلیف نہ سمجھتا ایک محبت بھری صلوات پڑھو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن جابر بن عبداللہ الانصاری فاطمۃ الزہرا علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ قال سمعت فاطمۃ انہا قال داخل علی رسول اللہ فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمۃ فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفا فقلت لك بالعیابۃ من الضعف فقال یا فاطمۃ ائتنی بالکساء الیمانی فغتنی بی فتحت بالکساء الیمانی فغطیت بی وسرت انظر الیہ واذا وجهه یطلع کان البدر فی لیلۃ تمامہ وکمالہ فما كانت الا ساعۃ اذا بولدی الحسن علیہ السلام قد اقبل وقال السلام علیک یا ام فقلت علیک السلام یا قرتنی وسمراوت فؤادی فقال یا ام انی شمع عندک رایۃ طیبۃ کانہا رایۃ جدی رسول اللہ فقلت من جدک تحت الکساء فاقبل الحسن والکساء وقال السلام علیک یا جدہ یا رسول اللہ تحسن علی ان ادخل معک تحت الکساء قال وعلیک السلام یا ولدی و یا صاحب حوزی قد حزنت لکا فداخل معه تحت الکساء فما كانت الا ساعۃ اذا بولدی الحسین علیہ السلام قد اقبل وقال السلام علیک یا ام فقلت علیک السلام یا ولدی و یا قرۃ عینی وثمرۃ فؤادی فقال لی یا ام انی شمع عندک رایۃ طیبۃ کانہا رایۃ جدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ
فقلت من جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام ناول الكساء وقال السلام عليك يا جدو والسلام عليك يا من اختار الوطن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد زنت لك فداخل محمد تحت الكساء فاقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كمنا راية أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم هو ما ولدك تحت الكساء فأقبل علي والكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فداخل علي تحت الكساء ثم أتيتنا والكساء وقلت السلام عليك يا بدو يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأما بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وهامتي لا محمد دمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزن من هرب لمن هرب وسلم من سلم وأدعو لمن دعا ومحب لمن إنه مني ولا من وجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وذهبانهم رجزا وطهرهم تطهيرا صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد فقال اللہ عز و جل یا ملائکتی و یا سبحان سماوات ما خلق سمان مبنیتا ولا ارزان مدیتا ولا کمرا منیرا ولا شمس مزیتا ولا فلک یدور ولا بار یجری ولا فلک یسری إلا في محبت هؤلاء الخمسة الذين تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل ما لبيت النبوة وما دين رسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أبت إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال له نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله علي لا يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي
إني ما خلقت سمعا مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فلتأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمينا وحي الله إنه قد أذنت لك فدخل جبريل من تحت الكساء فقال لأبين الله قد أوحي إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه لمحمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوس هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرنا فيما في المحافل آل الأرض وفي الجمل من شيعتنا ومحبينا إلا نزلت عليهم رحمته وحفت بملائكته واستغفرت لهم لن يتفرقوا فقال علي نظام الله فزنا وفاد شيعتنا ورب الكعبة فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا فيما في المحافل على الأرض وفي جمل من شيعتنا ومحبينا وفي محموم التماس دعا إلا فرج لهم ولا مغموم إلا وكشف لهم ولا طالب حاجة إلا وكاز الله حاجته فقال علي نظام الله حسنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه لمحمد اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه لمحمد يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه لمحمد يا محمود بحق محمد يا علا بحق علي يا فاطر السماوات بحق فاطمة يا بالحق الحسن وانت المحسن وبحق الحسين وانت قديم اللسان وبحق أحمد تسعة طاهرين من ذرية الحسين عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه لمحمد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم تاب بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه لمحمد اللهم ارزقنا في الدنيا وزيارة
علیہ السلام وفي الآخرة شفاعة الحسين عليه السلام من الباقين في أداء الحسين عليه السلام اللهم شنتاتنا لواء الحسين عليه السلام وادخل جنة من باب الحسين عليه السلام اللهم تقبل دعانا بحق حسين عليه الصلاة والسلام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب صل على محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد صلى الله عليه وسلم نعرہ حیدری۔ اب آپ کے سامنے علامہ ساجد حسین صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے۔ ان کی آمد سے پہلے بلند تر صلوات پڑھیں۔ اللہم صلی علی